تمسكنا بالأمل كتير، سألنا شو مخبى بكرة. هالوضع الصاير تعتير خلى أملنا الهجرة. قالولي بعدك صغير وما إلك إلا النطرة. قلتلن بطل بكير ويمكن صار عندي قدرة إني أعمل التغيير ورجع هالأرز خضرة. رد علي بقلب كبير وقالي من وحي الخبرة، لو مهما بهالدنيا يصير رح تقطع هيدي الفترة. نحنا اللي منعمل تأثير وبقوة أمنا العذرة، منرد أحلى بكتير ومنه منتعلم عبرة. ما تترك حالك أسير، اسمعني وطلوب السترة. واعي اللي فقدوا الضمير يردوا استقلالهم ذكرى. ذكرى لأنه ما بدنا نفل، نترك هالوطن مجروح، لأنه لبنان انسرق احترق صار وانفجر، لأنه ما بدنا نترك بيروت يلي بعدها عم تنزف، بيروت يلي كانت حلم عظيم ما بقى منها غير الذكريات والساعات يلي وقف فيها الزمن على الستة وسبعة دقايق. عم ندفع تمن غالي كتير، عم نحارب بمعركة مش معركتنا، معركة حرقتنا ودمرتنا، بس الأمل موجود لأنه دموع وقهر أهالينا الغاليين. ما بدنا نستسلم ونكمل حياتنا، نحن خايفين من بكرة، بدنا نعيش ونحتفل بذكرى استقلالنا وبفرح مش بغصة، لأنه تعبنا من إنه مشتاق للشهداء وللضحايا يلي راحوا، تعبنا ننطر عبواب المطار ونعد الأيام، بدنا من إنه نحلم بثورة هدتنا الأمل ووعدنا عوضنا، بدنا نرجع لبنان اللي نحنا بدنا إياه مش هن يلي نحنا منحلم فيه. لبنان تبع 10452 كيلومتر مربع، بدنا نرجع لبنان حرية السيد الأستاذ.